فضيت الشوارع، دبلت الياسميني والقمر ما بدو يطلع عالشام الحزيني. نيران ومدافع كل حارة ومدينة، أم تودع ابنها وتبكي وإلا انطريني. ويني الحلوة سوريا، قولولي شو عملتوا فيا، بالماضي كانت تجمعنا واليوم اجتمعتوا علي. كيفكم يا حلوين؟ هلا هذا الفيديو بدي نزله انا كل ما بعمل غنية العالم تلحقني على اليوتيوب، تلحقني على الفيسبوك، بعتوا لي مسجات على الخاص، بيلحقوني على ال page تبعي انه انت طالما انك سوري ليش عم تغني لسوريا باللبناني؟ يعني ما بعرف انه صار لي سنة بقعد بشرح والعالم عبس عبس. يعني كل واحد يقعد ابعث له رسالة على الخاص بدي ارد عليه او بدي اكتب message على العام او كتبتها كذا مرة post، ما حدا استوعب القصة. انه يا عمي هي ما مو باللبناني، هي مو باللبناني، هي لهجة المنطقة كلياتها بلاد الشام، يعني هي مو باللبناني. هلا ملحم بركات موسيقار لبنان اذا بده يغني يا حبي اللي غاب باللبناني كيف بده يغنيها؟ بده يقول يا حبي اللي غاب من عمري انا، حياتي عذاب، هيك بده يقولها، مو يا حبي اللي غاب، لان بلبنان بيقولوا اللي غاب، ما بيقولوا اللي غاب. اذا بده يغني على بابي واقف قمرين باللبناني كيف بده يغنيها؟ بغني بده يقول على بابي واقف قمرين، واحد بالسما والتاني اغلى من العين، بيفهم بالوما. على بابي، على بابي، الله على البيبي كيف بيطلع على بابي، عرفتي انه مو على بابي، على بابي. اذا بده يغني باللبناني هيك بده يطلع الغنية معه. يعني اذا زكي نصيف اللي هو يعتبر من مؤسسي الاغنية اللبنانية، اذا بده يغني للبنان راجع راجع يتعمر لبنان باللبناني، لازم يقول رجع رجع يتعمر، رجع لبنان، رجع متحلي واخضر اكتر ما كان. يعني حتى لبنان بالاغاني لازم تنقال لبنان. يعني هن تصور انه عم يغنوا للبنان بالسوري، يمكن هي ما خطرت على بالهم، يمكن يعني يمكن هلا يصحوا لها كارثه انه عم نغني بالسوري، نحن عم معقول يا عمي نحن عم نغني بالسوري؟ يعني هلا بجوز يجنوا انه تصير ثوره هلا بلبنان انه نحن صرنا عمر عم نغني بالسوري، وتطلع لافتات لا للاغنيه السوريه في لبنان. ممكن يعني، ممكن يعني فيروز لما بتقول نسم علينا الهوى من مفرق الوادي، ما لازم تقول الوادي، لازم تقول الوادي. يا هوى دخل الهوى خدني على بلادي، ما لازم تقول خدني على بلادي. بلادي هي بالسوري والوادي بالسوري. يعني في كلمات كتير كتير، يعني شو بدكم كلمات فيه؟ يعني اذا فيروز بدها تغني غنية البواب بواب شي غرب شي اصحاب، بدها تقول بواب بواب شي غرب شي اصحاب، يعني بواب هيك بدها تغنيها. فاذا بدكم بطلع لكم اغاني لبكره الصبح ولبعد بكره وكلمات، يعني اذا اللبناني بده يغني بلهجته اللبنانيه الاغاني تبعه كارثه. ما طلع ولا لبناني قال انه ليه، بس هلا يمكن يصحوا لها، هلا اذا صحوا لها على فكره اذا هلا فاقوا لهالموضوع الله يستر، يعني كارثه هلا بدها تصير كارثه بلبنان انه هن عم يغنوا بالسوري. فحبيبات قلبي ارحموني، ارحموني، هي فيديو عملت لكم لانه ضيقتوا لي خلق. حبيباتي انتو، يلا bye.